بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا مع لابياس تاعنا هذه. بور ديسيني هاد لابياس عندنا عدة طرق. نبداو سواء بلا فورم كاري هذه، لا فورم كاري هذه نعطيها فورم اكسترودي، ومن بعد نديرو البروفيل تاعنا هذا، نمدو البروفيل ومن بعد نرسمو الفورم كاري هذه، ومن بعد نحيو لا ماتيير لهنا تاع لي ثرو هذو، ولا سواء نعاود نحيو نديرو الساعة لا فورم هذه، ومن بعد نرسمو لا بيس لا فورم كاري ونحيو لا ماتيير. داكوغ. كومونسون بار on va commencer par dessiner هاد لا بيس هذه لا فورم كاري ساع. لا فورم كان عندها لي ديمونسيون سي 360 على 360، فورم اكسترودي ب 50. لو ترو كي est à l'intérieur هذا سي 300، سي 210. وهذا الدخله هذه الصغيره هذه c'est un chanfrein de 10 mm. On va voir qu'est-ce qu'un chanfrein. D'accord. On va dessiner ça la forme تاعنا. الأحسن نستعملو ريكتونغل بار سون سونتر، باش كنستعملو من بعد لو بروفيل تاع سيركل 360 plutôt. هنا 360. عندنا هادي نقدروا نديروا لي كونجي. هاد لي كونجي هادو اللي هما سي لي كونجي دو ريون دو 20. عندنا 4 معناتها في لي 4 كوان. هنا اون ديسان كي نلقاو 4 لو نومبر 4 معناتها عندنا 4 يعني 4 فونكسيون دو ريون دو 20 كونوا 2 معناتها 2. دونك كي نروحو نشوفو كيما لهنا ثاني لي ريون سي 4 سي لا ميم شوز لهنا كو هنا. لي كونجي هما اللي يجيو هنا الحرف هادو سي لي كونجي. كاين لي شونفران اللي يجيو مكسرين يجيو لا فورم هاك، والكونجي يجيو اروندي يعني يجي ان بتيت بورس هكا ريون دو 20. نقدروا نديرو لي كونجي هادو نديرهم هنا دركا افيك سيت فونكسيون كونجي لهنا سولمون كليكون سور لو بوين ونعطيو لو ريون، ولا اون شوازي اون لين اي لا دوزيام لين. كي كليكيو سي اون كليك سور لا لين ولا لين الثانيه تعطينا لي كونجي بيناتهم. سينون اوتوماتيكمون SolidWorks va détecter directement les congés في لي كوان في لي بوين avec rayon de 20. اوكي. نزيدو نرسمو لو سيركل على الانتيريور خير باه نحيو لينا من بعد الرسم هذا. on peut le dessiner comme on peut le laisser jusqu'à la jusqu'à la fin. Un cercle de rayon 210. 290 هي l'épaisseur تاعو اللي تجي لهنا. من بعد كي نديروها سي 210 d'accord, avec extrusion de 50 plutôt 50 mm. 50 mm. اوكي. خلصنا هذه. عندنا دركا لو بروفيل هذا وديسيني لو بروفيل هذا. بور هذا لو بروفيل عندنا المسافة اللي ما بين النهاية هذه النقطة هذه حتى لهنا سي 150. ومن بعد عندنا ان ريون دو 260 ونلاحظوا بلي يلتقي لهنا هذه هي لا ديستونس تاعو سي الميم ريون. ومن بعد يطلع ب 150 معناتها 150 260 150. والمسافة هذه اللي يطلع بها منا لهنا هي مقيمة بلو سونتر تاعو. on va voir. عندنا on va choisir d'abord de droite par exemple esquisse pour tracer la trajectoire تاعنا. هنا لا trajectoire تاعنا فيها من الحافة هذه لهنا. وعاد نخرجوا وندخلوا تفكروا لوبسيون هذه تاع توين سيركل. لو سيركل لهنا يطلع هوب لهنا اللي va nous détecter automatiquement le rayon اللي في لو سونتر هذا ما بين هذا وهذا égal à son centre à son rayon plutôt. وتعطي المسافة هذه. هنا المسافة هذه سي 150 وهذا الريون دو 260 وعندنا المسافة هذه سي 150. اوكي.
كيفاش شفنا في الفيديو اللي قبل هذه بلي عندنا لو بروفيل نقدروا اون بو شوازير لو بروفيل من لي زارات سواء لا تراجيكتوار ولا لو ديسان تاعنا. سي اون فا شوازير بوساج باز باليي عندنا لو بروفيل هذا مع لا تراجيكتوار هذه عطانا هاد لا فورم هذه. بصح لاحظوا بلي هذه ا لانتيريور اي فيد داكور. لهنا عندنا اون اوبسيون سوا نعاودو نرسمو لهنا سور cette on va dessiner لهنا on va dessiner ça لهنا l'épaisseur تاعنا هذه éditer l'esquisse d'accord. كاين اوبسيون نعطيها لكم اللي هي on peut glisser les esquisses هذه قبل هذه هادو 4 تولي لتحت و 5 تولي لفوق on peut le faire دون دي كان ان شاء الله مع الفيديو الجايين نعرفوا هاد لي كا وقتها نقدروا نجليسيو اون بو با وقتها ما نقدروش نجليسيو. ساعات دي فوا كتكون اون فونكسيون قبل اون فونكسيون كي تجليسيها فا با ديتيكتي ليسكيس اللي قبلها. نديرو بوساج باز باليي اون فا شوزير ليسكيس هادي و البروفيل تاعنا هو هذا داكور. هنا تجي افيك اون ايبيسور دي فيد ا لانتيريور لهنا دي فيد لهنا. هنا لوبسيون سي لوبسيون دي هنا سي فيو اون سيكسيون شفناها من قبل فيو اون كوب اون كليك فيو اون كوب اون فا شوازير لو بلون اللي راح نديرو عليه لا سيكسيون تاعنا دو دروات لهنا. هذا خير باه نشوفو مليح ليبيسور تاعنا هاي ليبيسور لهنا. بار كونطر انا كي درت من قبل كي درت غير هاد لا فورم هادي les 160 150 ok. la forme هذه j'ai choisi bossage choisi هذه و لو بروفيل هذا داكور. جاتني دي مغلقة هنا مغلوقة داكور. كيف نديرو باه نحيو هذا الاشكال هذا نروحو éditer fonction واش نديرو داكور. في الحالة هذه راح نستعملو بوساج on va choisir le profil et après la trajectoire. لأن في الحالة هذه عندنا نقدر نستعملو لا فونكسيون اللي هي فونكسيون ماس. لهنا عندنا fonction mince. Je mets ta fonction mince, elle va donner une épaisseur de mince, une épaisseur لهذا الفورم تاعنا نزيد له في l'épaisseur وعندنا سواء للداخل ولا لبرا. حنا عندنا لو بروفيل اللي للداخل نحتاجو لو بروفيل اللي برا قداه لا ديستونس بيناتهم ما بين هذا وهذا قداه عندنا 290 موان 210 سي 80 ملم معناتها épaisseur de 40 على لو ريون. كي نحسبو على لو ريون معناتها عندنا منا هذه 290 وعندنا هذه سي 210. لا ديفيرونس بيناتهم سي 80 نقسمو على زوج على جوج معناتها 20 منا بلوتو 40 منا 40 منا معناتها اون ايبيسور دو 40. لهنا نديرو ايبيسور تاع 40 اوكي تحصلوا على النتيجه هذه. دركا نرسمو في الاتجاه منا نرسمو نفس الرسمه اللي هذه عاد نرسموها لهنا. انا البروفيل يوصل حتى لفوق معناتها مع الاول رسمنا هذه رسمناها حتى لهنا رسمنا البروفيل منا ومشينا معناتها اهملنا هذا باش ما درنالوش لا فونكسيون بوساج بالي في الاتجاه هذا درنا غير في الاتجاه هذا. بصح كي نوصل لهنا راح نتعداو الحدود منا حتى لفوق معناتها نرسمو لا فورم تاعنا هذه ونهبطو حتى لتحت. نرسمو اسكيس سوليدور كي نعديو لي زالات يعطينا اوتوماتيكمون لو سونتر يعطينا اون اورانج وكي نهبطو يعطينا لو سونتر تاع لي سيركل تاعنا 290
260 je crois, c'est 360, c'est 360. 360, voilà. 360. Avec le cercle نتاعنا هذا، le cercle هذا intérieur. بوصاج ندير في الاتجاه الآخر ب 50. اوكي. لو كونجي نستعمل لو كونجي منا في الجهة هذه اللي منا. يقال لنا لي درو عندنا بليزيور فاصون دو لي ديسيني. عندنا الأولى اسكيس، سوا اون فا ديسيني لو بروميي سيركل ومن بعد نحيو لا ماتيير نهبطو ب 10 كيما نلاحظو لهنا. نلاحظو لهنا سي 10 ميم لو سيركل الأول هذا اللي فيه عندنا 4 فوا 4 فوا 2 معناتها عندنا 4 فوا 2 معناتها عندنا 4 هنا و 4 من فوق و 4 منا، معناتها عندنا 4 فوا 2 اللي هي اون ديسان معناتها عندنا 8 ترو دو لا ميم كوت. الترو الأول فيه السيركل الأول فيه 60 ديامتر دو 60 ملم يهبط ب 10 ومن بعد الثاني فيه 30 اللي داخل هنا و لو بروميي هذا فيه الأول هذا فيه تروس فيه 60 ملم يهبط ب 10 ملم لهنا ومن بعد اللي هو هاد الدخلة هذه صغيرة ومن بعد الثاني فيه 30 ملم يهبط اترافير تو. ونديرو سوا ريبيتيسيون لينيير ولا سيركولار. اون فوار لهنا باه نعاودو سوا ليسكيس ولا نديرو سا ليسكيس ومن بعد نديرو لا فونكسيون كيما نحبو. اوكي. نرسمو لو بروميي ترو هذا فيه 60 ملم ديامتر و لو دوزيام فيه 30 ملم معناتها ان ريون دو 15 نكتبو منا لو ريون تاعنا سوا لهنا ولا نديرو لا كوطاسيون ديريكت. اوكي 15 ملم. هذا لو ترو هذا il est côté عنده une distance de 50 ملم ما بين هذا وما بين لاريت هذه وما بيناتهم سي 260 وعنده ثاني لا ديستانس سي 50 من على الجهتين 50 50 50 عنده منا 50 ملم وعنده منا 50 ملم. اوكي. اون فا لاكوطي هادي اون فا لاكوطي باش تولي توتالمون كونترانت. هادي توتالمون كونترانت اون نوار. سوا نديرو عندنا بليزيور ميثود سوا نديرو عندنا نقدرو نديرو باغ اكزومبل اون سيميتري باغ اكزومبل انا سي دي ميثود اون سيميتري تاع هاد لا فونكسيون هاد لي زيسكيس بارابور ا سيت لين. اوكي. ونزيدو نديرو اون اوتر لين لهنا ونديرو اون سيميتري تاع هادو في زوج بارابور لا لين هادي. اوكي. وبالتالي نتحصلوا على هذه المسافه بيناتهم راح نلقاو باللي سي المسافه بيناتهم سي 260 اللي هي 260 ما بيناتهم. طريقه اخرى هي نقدروا نديرو ريبيتيسيون نقدروا لينيير باغ اكزومبل لو سونس هذا تاع هذه وهذه لو سونس هذا نعطيو لا ديمونسيون لا ديستانس بيناتهم plutôt c'est 260 la distance بيناتهم ونقدروا نزيد نديرو في لو سونس تاع y نديرو 260 نقدروا نديرو الاتجاه هذا تصلح. اوكي. كما نقدروا نديرو اون ريبيتيسيون سيركولار هذه سيركولار تاع هذه وهذه بارابور بيان سور لو سونتر نديرو 4 باش نديرو 5 10 8 ما تصلحش هادي خرجه مي كون نديرو 4 راح توزع بانتظام على ان ريون تاع 90 90 سي 360 معناتها تصلح لنا
هاد لي ميثود كل صح. اوكي من نحيو نديرو انليفمون دو لا ماتيير. نروحو انليفمون دو ماتيير. نروحو مثال باه نحيو جوسكا لا سيرفاس لهنا، جوسكا لا سيرفاس هادي. واش يصرا؟ اوكي تخرج لنا هادي بلي كاين بروبليم. اوكي نحات لنا لا ماتير على لانتيريور، لا سيليكسيون في الحاله هادي واش لازم نديرو؟ سوا في الحاله العامه نرسمو الساع لو كونتور هذا تاع 60. on va enlever la matière ب 10 ملم. ندخلو ب 10 ملم. اوكي كيما في الرسمه لهنا لو كونتور الاول هذا تاع 60 نعطو ب 10 ملم. ومن بعد لو ترو تاع لو ديامتر 30 نضرب به اترافير توت لا ماتيير توت لا بياس. ومن بعد نعاودو نرسمو لهنا ونديرو سيليكسيوني اسكيس، نديرو لو ترو تاع 30 ملم ونديرو جوسكا لا سيرفاس ولا اترافير تو. اوكي تحصل على الشكل هذا. معناتها نديرو كل رسمه وحدها. كي تكون عندنا رسمه بالشكل هذا عندنا دو اسكيس، شاك اسكيس عندها اون فونكسيون d'enlèvement de la matière ولا بوساج اكسترودي وحدو. نقولو بلي enlèvement de la matière نقولو on va sélectionner l'esquisse هادي في لي بارامتر لهنا نروحو contour sélectionné, je supprime l'esquisse sélectionnée et je clique une autre fois لهنا ونقولو بلي حاب لو ترو هذا اللي à l'extérieur هذا وهذا نعدي عليه برك و جو كليك نحط فوقو كورسور اي جو كليك نقولو نهبط ب 10 ملم برك. اوكي ومن بعد ندير انليفمون دو ماتيير وحده اخرى. جو في سيليكسيوني من لاربر هذا اللي هنا ماش منا نروحو منا جو سيليكسيون لا ميم اسكيس اللي نحيت بها لا ماتيير ولا باش تنتمي نفس ليسكيس. جو كليك على ليسكيس هادي اي جو شوازي contour sélectionné, je supprime l'esquisse et je choisis le contour à l'intérieur. On roule jusqu'à la surface. هذه jusqu'à la surface. ok. وبالتالي حصلت الشكل هذا. يعني سواء نرسم الاول وحده نحل لا ماتيير ومن بعد الثاني وحده ولا نرسمو اون سول اسكيس شاك فوا نخيرو. وش هو لاحظوا لهنا في فونكسيون ملاحظه انه كي نحلو هذا ليسكيس نلقاو بلي ليسكيس 8 هذه سي لا ميم اسكيس هذه elles sont portées par la même esquisse. لاحظوا بلي كاين يد لهنا كي بورت ليسكيس معناتها elles sont portées تما تنتمي هاد لا ماتير ولا مود لا ماتير. لا فونكسيون هذه استعملت ليسكيس حاجه اخرى تاع اون اوتر فونكسيون اللي قبلها. نعاودو نوليو لهنا نحبو نستعملو لهنا يعني نفس الطريقه ولا نستعملو كل وحده على حده. يعني نستعملو هذه نقولو 60 هذه هي 60 60 50 50 على ما ماتيير 10. اوكي نديرو ريبيتيسيون هنا نبدلو لي فونكسيون باه نذكرو برك لي فونكسيون. on va choisir هذه 4 fois. اوكي نزيدو عاود نرسمو نوتر اسكيس لهنا نديرو
compte enlèvement de matière jusqu'à la surface. On dira à travers tout, à travers toute la pièce. معناتها وين تحبس لا بيس هنا في الحالة هذه حتاكل لنا jusqu'à la matière هذه حتاكلها لنا. allez نديرو jusqu'au borne. On va choisir 50. نديرو répétition circulaire. la fonction هذه الأخرى هاي la fonction الأخرى استعملناها هذه 19 autour de 200. اوكي هنا استعملنا دي فونكسيون اكثر ما يهمناش مي بوكو بلوس باه نتعلموا استعمال تاع لونليمون دا ماتيير عن طريق بعدة طرق يعني. وتعلمنا لو بروفيل تاع بوساج اباز باليي. تعلمنا ثاني كيف نستعملوا لي كونتور ديسكيس كي تكون عندنا سو اسكيس فيها بليزيور كونتور كيف نستعملوها. يبقى لنا لو شونفران. الشونفران اللي هو هذا لو شونفران سي 10 شونفران دو 10 لهنا في الحافة هذه وعندنا شونفران دو 10 لهنا في الحافة هذه. كيف نستعملوه؟ نروح on clique sur chanfrein et on clique là ici et on clique ici. On va choisir 10. ok تحصل un chanfrein de 10 وبالتالي كي نشوفوا مع لافاس هذه تخرج لنا لو بروميي سيركل و الدوزيام سيركل كيما في ليماج لهنا. هذا لو بروميي سيركل الدوزيام سيركل سي لو شونفران دو 10. وبالتالي رسمنا هاد لا بياس on va lui donner une apparence soit une couleur là on va choisir un métal le fer. ok avec une scène. Les scènes on peut choisir les scènes maintenant. نزيدو لهنا الكونجي لهنا avec un rayon de 10 كيما موضح لهنا. rayon de 10 باه نجيبو لاروندي هذا لهنا. هنا كونجي غيرو الجهتين. اوكي هاد لابيس هادي الغرض نعاود نذكرو الغرض منها هي أن نتعلمو البوساج أباز باليي. تعلمنا تاني كون فير dessiner des esquisses, les fonctions à plusieurs esquisses, la fonction contour sélectionné, ou les répétitions linéaires, circulaires et asymétrie, soit les esquisses ou là les fonctions. بالتوفيق.